عشان تعرفوا إنه حياة الغزاوي مش سهلة ومش بسيطة حتى بعد ما انتهت الحرب. طبعا لا حيلة لنا بأن نشتري حطب. شوفوا ايدينا كيف صارت من كتر القعدة على النار والبهدلة. طبعا هذه حصيرتنا الحنونة اضطرينا انه نستغني عنها حبيبة قلبنا اللي عن جد مدفيانا. واضطرينا انه نقصقصها عشان نقدر نطبخ طبختنا او نعمل اكلتنا. بس بدكم الصراحة اقسم بالله العظيم هالطبخة بتستاهل، مش اقطع لها الحصيرة، اي والله وحياة دينكو هالطنجرة بتستاهل اقطع حالي إربا لعيونها. ولكو زمان ما شفنا حاجة زي هيك، زمان ما شفنا حلة محاشي. الله وكيلكو زمان والله اشتقت لك، والله بدي اقطع حالي إربا لعيونك وولع فيا. عن جد زمان ما اكلنا حاجة هيك بتسر الخاطر. مش قادرة اعبر لكم من جمال الطنجرة، مش قادرة اعبر لكم من المنظر الواو اللي انا شايفاه. والله ما انا قادرة اقاوم. والله حلة محاشي من تحت ايدين ام يمنى تستاهل تمكو. احلى تحلاية لعيونكم بحلول هالهدنة وان صرنا ناكل زي البني ادمين، شيء طبيعي. اوكي ما اختلفناش انه الاسعار لسه غالية وجنونية، ولكن الواحد عن جد بده ياكل. توفرت السلع في السوق، ولكن للأسف الشديد بعد مدار سنتين من الضغط الشديد وانهم عصرونا عصر التجار وحبايبنا اللي هم المستغلين الله ينتقم منهم، خلاص احنا هيك قررنا نقاوم الطبيعة، قررنا نقاوم المستغلين، قررنا نفرح معدتنا ونفرح معدة أطفالنا. ويعطيكم العافية يا جماعة الخير، تفضلوا عنا ولا تنسوا تدعمونا وتتبرعوا لنا عشان نضلنا نفرح قلوبنا. وبارك الله فيكم، ولا تنسوا الاشتراك في قناتي من الغزاوية الجديدة.